50 صحافي وصحفية مواطنة بين 13 سنة ونص و 22 عام، 5 نوادي صحافة مواطنة، حلقة أسبوعية و3 روبورتاجات، ناس أخرى، بلايص أخرى وفازات أخرى وحكايات تتحكي في 60 ثانية. مرحبا بكم في الآخرين. في الفترة الأخيرة شهدت بلادنا برشا رسومات ترمز لتاريخنا وعراقتنا كتوانس. في حي لما الواحد جابس شفنا مواطنين رسموا علم تونس على الكياس، زعما شنو راي الناس؟ عيب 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 اللي قاموا به الشباب حي لمل في استعمالهم على الطريق دراب وتونس، دم الشهداء، دم الشهداء، دراب ودم الشهداء والخمسة نجوم هكوم القواعد الاسلام خمسة. نحكوا على العلم معناها اللي يصوروا فيه في الكياسات، تعرف اللي كراهب ما يجيش، مش معقول، خاطر علم تونس لازم ديما الفوق، ديما في العلالي، ما يجيش علم نعفسوا عليه بالرجلين وبالكراهب. راية بلادنا ديما نحبوها شامخة وعالية وضد أي حاجة تنجم تمس من قيمتها ومكانتها. الجزيرة هذه معناها تفصل ما بين البحر الحي والبحر الميت. راهو بوخريص 30 عام تقريبا البحر الخير. واد بيقص هذا طبيعي، منولو طبيعي هو. لا طبيعي، الرمل حطوه هما بيديهم، جاروا البرد حطوا التراب ورا البرد. لو جابوا الكل الواد ورد الرمل تو تسكر، ما عادش هذا البحر الميت صاير ليه. ما عادش يا ربي لا حوت لا شيء، حوت الجواد كل كان يتربوا في وسطه، ما عادش. الواد كان طبيعي عمره ما تسكر ولا سبخ البحر الميت. ما عادش يا ربي حتى شيء، حتى القبارص ما عادش يربيهم. الناس كل متضرر، الناس كل. الماء حمار في الصيف هذاك حمار اصلا، هو الاعتبار سبخه. هذا يلزمو يتهز الرمل الكل، يتهز كل يتحول. الناس كل تتضرر، مش كده، الناس كل مرة يقولوا مش حلوة مش حلوة، ما حلوش. وكيف الغايب على الانظار ساكن ديما قلوب الناس يناموا بالو في الخير. نجم نقولك هي تعيش فيا بالرسمي، ما نجمش نعملها localisation، donc نجم تكون just a part of me وكا. انا ناجية عبيدي مالكي، عمري 18 سنة، نقرا lycée pilote، donc نقرا bac sciences. عمري ما تخيلت السؤال هذا بالرسمي يجيني لمخي، اني نتسائل كيفاش نجم نقرا ونعمل موسيقى en même temps. معناها سنة بالرسمي فهمت علاش يسالوني في السؤال هذاك. نلقى روحي ما نجمش بالرسمي نستغنى، نشد الكراسة شوي بعد نرجع زاد نعمل شوي موسيقى. الحكاية هذيك ما تخليكش تحس لي انت انسان معناها، و du coup تتخلى على الجوانب الاخرين اللي يخلوك تكون انسان، واللي جانب منهم هو الموسيقى. كي وليت في الحبس وقتها اللي مش normal، ووليت حتى كي نعمل الموسيقى كان يجيني احساس ب regret، regret وقت اللي نبعد على الموسيقى، و regret وقت اللي نعمل موسيقى. بالرسمي تنجم تقول صراع.